يحاولون يخترقون ساحة التحرير. يا هذا تشوفون؟ ما ادري بالك عمارة يضربون عمارة الشارع. هذا تشوفون؟ هاي طلعوا. جيب ساحة التحرير. هاي الابطال كلها طلعت.